بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله الذي هو حسبي، حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله ونعم الوكيل من كل سوء، حسبي الله ونعم الوكيل لما أهمني، حسبي الله ونعم الوكيل لمن بغى علي، حسبي الله ونعم الوكيل لمن حسدني، حسبي الله ونعم الوكيل عند الموت، حسبي الله ونعم الوكيل عند الصراط، حسبي الله الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا لطيف يا لطيف الطف بي بلطفك الخفي وبالقدرة التي استويت بها على العرش، فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه، يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء، يا من يكون بعدما لا يكون شيء، إلهنا يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت رب العالمين وارحم الراحمين وخالق الناس أجمعين، بديع السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك، وأن ترزقني تلاوته والعمل به على النحو الذي يرضيك عني. اللهم سخر لي قلبك من أحوجتني إليه، واكفني شر من قدر علي ولا أقدر عليه، يا من بيده ملكوت كل شيء. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. حسبي الله الذي هو حسبي، حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله ونعم الوكيل من كل سوء، حسبي الله ونعم الوكيل لما أهمني، حسبي الله ونعم الوكيل لمن بغى علي، حسبي الله ونعم الوكيل لمن حسدني، حسبي الله ونعم الوكيل عند الموت، حسبي الله ونعم الوكيل عند الصراط، حسبي الله الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا لطيف يا لطيف الطف بي بلطفك الخفي وبالقدرة التي
وبالقدرة التي استويت بها على العرش فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه. يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء. يا من يكون بعد ما لا يكون شيء. إلهنا يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت رب العالمين وارحم الراحمين وخالق الناس أجمعين، بديع السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك، وأن ترزقني تلاوته والعمل به على النحو الذي يرضيك عني. اللهم سخر لي قلبك من أحوجتني إليه، واكفني شر من قدر علي ولا أقدر عليه. يا من بيده ملكوت كل شيء، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. حسبي الله الذي هو حسبي، حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله ونعم الوكيل من كل سوء، حسبي الله ونعم الوكيل لما أهمني، حسبي الله ونعم الوكيل لمن بغى علي، حسبي الله ونعم الوكيل لمن حسدني، حسبي الله ونعم الوكيل عند الموت، حسبي الله ونعم الوكيل عند الصراط، حسبي الله الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا لطيف يا لطيف الطف بي بلطفك الخفي وبالقدرة التي استويت بها على العرش فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه. يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء. يا من يكون بعد ما لا يكون شيء. إلهنا يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت رب العالمين وارحم الراحمين وخالق الناس أجمعين، بديع السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك، وأن ترزقني تلاوته والعمل به على النحو الذي يرضيك عني.
اللهم سخر لي قلبك من أحوجتني إليه، واكفني شر من قدر علي ولا أقدر عليه. يا من بيده ملكوت كل شيء، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. حسبي الله الذي هو حسبي، حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله ونعم الوكيل من كل سوء، حسبي الله ونعم الوكيل لما أهمني، حسبي الله ونعم الوكيل لمن بغى علي، حسبي الله ونعم الوكيل لمن حسدني، حسبي الله ونعم الوكيل عند الموت، حسبي الله ونعم الوكيل عند الصراط. حسبي الله الذي بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله الذي لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا لطيف يا لطيف، الطف بي بلطفك الخفي، وبالقدرة التي استويت بها على العرش، فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه. يا من كان قبل أن يكون شيء، وهو المكون لكل شيء. يا من يكون بعدما لا يكون شيء، إلهنا يا ذا الجلال والإكرام، ويا ذا الطول والإنعام. لا إله إلا أنت رب العالمين، وارحم الراحمين، وخالق الناس أجمعين، بديع السماوات والأرض، ورب العرش العظيم. اللهم يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك، وأن ترزقني تلاوته والعمل به على النحو الذي يرضيك عني. اللهم سخر لي قلبك من أحوجتني إليه، واكفني شر من قدر علي ولا أقدر عليه. يا من بيده ملكوت كل شيء، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. حسبي الله الذي هو حسبي، حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله ونعم الوكيل من كل سوء، حسبي الله ونعم الوكيل لما أهمني، حسبي الله ونعم الوكيل لمن بغى علي، حسبي الله ونعم الوكيل لمن حسدني، حسبي الله ونعم الوكيل عند الموت، حسبي الله ونعم الوكيل عند الصراط. حسبي الله الذي بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه.
حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا لطيف يا لطيف الطف بي بلطفك الخفي وبالقدرة التي استويت بها على العرش، فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه، يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء، يا من يكون بعدما لا يكون شيء. إلهنا يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت رب العالمين وارحم الراحمين وخالق الناس أجمعين، بديع السماوات والأرض ورب العرش العظيم. اللهم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك اللهم بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك، وأن ترزقني تلاوته والعمل به على النحو الذي يرضيك عني. اللهم سخر لي قلبك من أحوجتني إليه، واكفني شر من قدر علي ولا أقدر عليه، يا من بيده ملكوت كل شيء. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.